يعطيكم العافية جميعا. اليوم عم نستكمل زراعة البذور يلي جبناها من فرنسا. اليوم معنا صنف البندورة الكرزية، طماطم الكرزي التقليدي المدور أو الكري. طبعا هذا النوع هو الأكثر انتشارا بأوروبا. أما عندنا بلبنان فالنوع الأكثر انتشارا هو البندورة البلحية. طبعا زراعة هذا الصنف تبدأ بفصل الربيع، ممكن من شباط، فبراير، حتى نيسان أبريل. فترة الإنبات لهذا الصنف هي بتمتد حتى أكتوبر تشرين.